سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. اليوم غنوجدوا واحد الشوربه اللي غزاله وبنينه بنينه بزاف. هي اصلها من كوريا، تتجي بنينه وزوينه بزاف وصحيه. ودابا على بركه الله غندوزو للمقادير وطريقه التحضير. وندوزو للمقادير اللي غنحتاجو فيهم: الخضره البنات خيزو محكوك، وكورجات محكوكه، والفلفله الوان حمراء وخضراء. وغنحتاجو هنايا لادان بالقياس اللي بغيتو. وغنحتاجو هنا فواكه البحر البنات، غتقدروا تلقاوهم في المحلات الكبرى: مرجان، بيم. انا هادو خديتهم من بيم. شخصيات هكا كيتباعوا في فواكه البحر مخلطه بوزروق وكروفات وهكا حوت ابيض مقطع. غنحتاجو صلصه الصوجا، غنحتاجو هذه شعريه صينيه ديال الروز، وغنحتاجو شامبينيون. انا درت هذا ابيض، نتوما تقدروا ديروا شامبينيون نوار، كيجي احسن. انا ما متوفرش عندي، متوفر عندي غير هذا الابيض غنستعملو. وغنحتاج الزيت البلديه والعاديه، وغنحتاج الملح، سكينجبير والبزار وواحد الفص ديال الثوم وشويه ديال الربيع. ودابا غنبداو في طريقه التحضير. غناخذوا واحد الكسرونه، غندير فيها الزيت العاديه والزيت البلديه. غندير فيها هذيك الخضره كامله اللي عندي، غندير فيها هذيك لادان وورقه سيدنا موسى، وندير فيها العطريه البنات الملح. هذه معبره، الملح كتبقى على حسب الذوق. سكينجبير ولا كان عندكم الزنجبيل طري ديروه، بزار، وهذيك الثومه، والربيع نخليه حتى الاخر. وهذيك فواكه البحر وداك الشعريه الصينيه. تعرف نتوما الحوت البنات دغيا تيطيب، وغنضيفو هو الاخر هو الشامبينيون والشعريه الصينيه. غنزيد هنايا واحد شويه صوص صوجا نديرها معاهم، وغنخلي البنات هادشي تيتشحر ليا مزيان وداك لادان دي يطيب ونرجع معكم. ودابا البنات من بعد ما تشحرت ليا هذيك الخضيره ولادان، سمحوا لي البنات انا ما قلتش لكم في المقادير، ما قلتش لكم راني درت واحد البصله كبيره مشلضه ضروري من البصله، انا نسيت ما حطيتهاش لكم مع المقادير. ودابا البنات ملي طاب ليا هذيك لادان وطاحت ليا ديك الخضيره، دابا غندير المرق وناخذ الماء طايب. غندير القياس، البنات هاد الشوربه هذه راه كتجي خطيره، كتجي زوينه بزاف، راه تدفي في هاد البرد. غتجربوها وغاديك الساعه غتحكموا وغتردوا عليا الخبر، تتجي زوينه بزاف. وبطبيعه الحال الا خاصني الماء راني غنبقى نزيد. ودابا غندير هادوك فواكه البحر، وغندير ديك الشعريه الصينيه ديال الروز، وغندير داك الشامبينيون، وغندير هذيك الكميه ديال الربيع. وغنخلي البنات هادشي يطيب ليا فوق البوطه حتى نتاكد بلي داك الحوت يطيب. راه الحوت نتوما عارفين الحوت دغيا تيطيب، وديك الشعريه الصينيه حتى هي تحل وطيب ليا، وديك الساعه من بعد نرجع معكم. ودابا البنات غادي نزيد واحد شويه ديال صلصه الصوجا، راه اساس هاد الشوربه هي هذيك النكهه ديال الصوجا اللي كتبقى، ديك البنه اللي كتطلق في هاد الشوربه هذه. والبنات هاد الشوربه راه تجي غنيه ومفيده جدا بدوك المكونات اللي فيها، وفيها الخضره يعني مفيده للوليدات الصغار، مفيده لينا حنايا في هاد البرد، كتجي زوينه بزاف وصحيه. ودابا نخليها طيب ونعاود نرجع معكم في الشكل ديالها النهائي. وها هي البنات الشوربه ديالنا من بعد ما طابت، كتجي هائله البنات، غزاله، كتجي لذيذه بزاف. كنتمنىكم تجربوها وتردوا عليا الخبر.
وكنتمنى البنات الشوربه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وبطبيعه الحال غنقول لكم كيف العاده نتلاقى معكم في فيديو مقبل ان شاء الله. واكيد ما تنسونيش بالدعم ديالكم بواحد جيم وابوني، وعلاش لا شي تعليق زوين. و بغيت نشكركم بزاف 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 على الدعم ديالكم، على التشجيع ديالكم ليا، ونقول لكم السلام عليكم.